مرحبا بك في la chaîne YouTube ديال baclibre.ma. معك الدكتور جمال المغاري، bacologue. اشنو كتعني bacologue؟ Bacologue بحال cardiologue. Cardiologue هو طبيب كيداوي الامراض ديال القلب، يعني ديال le cœur. Un bacologue هو un docteur اللي كيداوي الامراض ديال الباك، الامراض ديال ال maths، الامراض ديال ال physique، الامراض ديال ال chimie، الامراض ديال la méthode de travail، الامراض ديال تنظيم الوقت. Alors درت هاد la petite vidéo باش نشرح ليك، نتكلم لك شوية على Bac Libre ونجاوب على بعض الاسئلة اللي تيجيوني. Ça va être rapide و surtout في la fin ديال هاد الفيديو عندك un petit cadeau، donc تبع معايا. Alors السؤال اللي كيتطرح مثلا ديال التلامذ هو علاش سميتيه baclibre.ma؟ وفات الاصل كانت هو le bac librement.ma، ولكن جات شوية طويله، donc قسمناها من جوج جوايه، donc عطات Bac Libre اللي كيعني الباك بكل حريه. يعني انت تقدر تراجع وتوجد البكالوريا ديالك tranquillement في الصالون عندكم، concentré، connecté، بلا صداع، بلا زحام، tranquillement. اولا تقدر توجدو بواحد الطابليت ديالك، يمكن من عطله، على حسب ال rythme ديالك، سواء كنتي في lycée او لا كنتي كتوجدو باك حر. لان المشكلة دابا شنو هي؟ المشكلة دابا انا اللي لاحظت على قباله، علاش lancيت le site في اكتوبر 2010، هو واحد اربعة ديال الاسباب خطيرين. السبب الاول هو انه لاحظت ان التلامذ كيوصلوا دابا للثانيه بكالوريا معقدين من ال maths، ما حاملينش ال physique، ما حاملينش ال chimie. ما تهضرليش على سميتها المواد العلميه. المشكلة ان هذا راه ماشي تخصص اداب ولا تخصص شريعه، لا، هذا راه تلميذ اللي شعبه علميه، il est scientifique، SVT ولا sciences physiques ولا يمكن حتى sciences maths، ما حاملش ال maths ومعقد منه. السبب الثاني هو ديال انه في 2015 قلال الوقت ديال المراجعه. يعني مثلا فاش كنهضروا في السبعينات والثمانينات، bon، كان التلميذ كيجي مع ال6، كيمشي كياكل شويه، كيمشي كيراجع واحد الساعتين ولا 3 السوايع ال maths وال physique ديالو. دابا لا، كيدخل مع 6، 6:30، 7، déjà مع الزحام، كيجي كيشوف الساعة ديال الفيسبوك، كيشوف الساعة ديال اليوتيوب، كياكل شي شويه، كيراجع واحد نص ساعة حتى ساعة ديال ال maths ولا ال physique الى عنده فيه امتحان غدا، الى عنده فيه امتحان غدا. Donc دابا ولا التلميذ خاصو des méthodes جداد، des méthodes spéciales، باش في ذاك الوقت القليل ديال المراجعة يجي ياخذ واحد الفائدة كبيرة وتكون la concentration في ذاك الوقت au top niveau ديالو باش يقدر يستافد منها. المشكلة الثالثة اللي بانت، donc دابا كنتكلموا في 2015، هو ديال الاهمية ديال البكالوريا. السبعينات والثمانينات الباك كان الاهمية ديالو نقول لك 2 على 20. في 2015 الاهمية الباك ولات 19 على 20، donc ضربت السقف. كيبان لك هذا انه مثلا في الوظائف ديال الدوله، في التعليم، في البوليس، ما تكلمتلكش على l'ingénieur، médecin، l'architecte، لا، غير الوظائف العاديين. دابا باش دوزهم خاصك ال concours اللي كيطلبوا لك فيه bac plus 2 ولا bac plus 5 minimum. Donc الاهمية الباك حتى هي طلعت، ولا عنده واحد ولا مفتاح سحري للمستقبل ديالك. Tu ne peux pas réussir sans baccalauréat. Malheureusement, c'est les faits. المشكلة الرابعة واللي السبب الرابع علاش تlança le site هو مشكل عويص ديال الازمة ديال التعليم في المغرب. التعليم في المغرب والمنظومه التعليمية في المغرب دابا في وضعية كارثية بكل المقاييس، واحد الوضعية اللي انا كنقول انها مخربه. يعني فاش كنجيو نشوفوا 300 الف شخص بين استاذ، بين مفتش، بين اداريين، بين حارس عام، بين هذا، كتشوف كتمشي الظلام وكتلقى واحد الشميعه، واحد الاستاذ في واحد القسم ديال يقري ال maths وعزيز عليه ديك المادة ويوصل بغى يوصلها للتلاميذ ديالو. من بعد كتزيد الظلام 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 حتى كتلقى واحد الاستاذة ديال ال physique وال chimie كتخدم من نيتها وبغات vraiment التلاميذ يفهموا وكتخدم معاهم 300%. وسير عاوتاني في الظلام عاد تلقى استاذ ديال ال français اللي عزيز عليه المادة ديالو واللي تيخدم معاهم. Donc vraiment كاين واحد المشاكل كبيرة في الازمة ديال التعليم. دابا راه داروا المخطط الاستعجالي، المجلس الاعلى للتعليم، حتى شي واحد ما عرف كيف يخرج من هذا الشيء. الدراسات العالمية على اصلاح التعليم كتقول لنا انه الا اتفقوا على 300 الف واحد كله، غادي يخص التعليم واحد بين 15 عام حتى ل 20 عام باش يوقع الاصلاح vraiment. الا بداو غدا، حسب 15 عام ولا 20 عام. واخا، ايوا التلاميذ اللي كيوجدوا الباك هذا العام ولا العام الجاي شنو يديروا؟ يضيعوا؟ ماشي معقول. Donc هنا mais انت ما يمكنلكش تسنى 20 عام عاد يصلحوا التعليم، عاد عاوتاني توجد الباك ديالك. لا، انت قررتي دوز هذا العام وقرار ديالك وكتستحق انك تجيبو بواحد النقطة مزيانه. Donc الهدف ديال bac libre.ma هو انه يعاون هاد التلاميذ باش يبراو من هاد العقد، باش يبراو من هاد الامراض ديال ال maths، ديال ال physique، ديال ال chimie، باش يحققوا دوك الاحلام ديالهم، باش يجيب ديك la mention bien، ديك la mention très bien اللي معول عليها، باش يجيب واحد l'école، يجيب ال concours ديالها، باش ياخذ داك الدبلوم اللي هو منين كانت عنده 10 سنين هو تيحلم به. والخصوصيه ديال الموقع bac libre.ma هو انه كيعتمد على ال video learning، يعني التعليم بالفيديو 100%، بمعنى كاينه une formation multimédia اللي كتبدا معاك من A حتى ل Z، يعني كتبدا معاك من ال zéro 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 ديال ال maths وديال ال physique ديال ال programme marocain، وكتمشي معاك étape par étape باش ت maîtriser بواحد الطريقة pédagogique اللي كتشرح لك الخصائص، العلاقات، les formules اللي ما تيبانوش ليك، و surtout كيفاش ت appliquer هم في الاسئلة ديال التمارين، surtout كيفاش تطبقهم على الاسئلة ديال الامتحان باش تجيب واحد النقطة مزيانه، و surtout انك تعقل عليهم وتحفروا في الدماغ. والهدف اللي بعيد هو انه دير واحد صوب دابا في الثانية بكالوريا une base solide اللي تقدر تستعملها في le supérieur، اللي غادي تحتاجها في ال supérieur. الهدف ديالي من bac libre.ma هو انه نعاون دوك 5000 تلميذ اللي تيت connecter او يوميا باش يشوفوا les vidéos، باش يتعلموا، باش ي maîtriser و داك ال maths، دوك ال physique، دوك les élèves motivés، دوك les élèves اللي معولين يجيبوا الباك هذا العام mention مزيانه، انني نعاونهم باش يوليو بحال معاذ اللي شفتي les vidéos ديالو، جاب 18 كذا و40 في sciences maths ودار médecine في مراكش، بحال فؤاد فضال جاب 16 77 ومشى la médecine ديال فاس، alors que هو دوزو باك حر، ها باك حر فؤاد، اولا بحال انس اللي مشى ل classe prépa في كازا، يسرى اللي مشات l'ENCG ديال مراكش، ولا غيتا اللي مشات l'ENCG ديال سطات، وعدد ديال التلاميذ راهم كاينين في la page، ما يمكنش الا بغيتي تشوفهم. بين قوسين، الموقع الرسمي اللي وقع فيه كلشي، اللي مجموعين فيه الفيديوهات، هو bac libre.ma. Alors تما تلقى فيه الفيديوهات وحده مورا وحده مورا وحده مرتبين. الا ما بغيتي تزقل حتى شي فيديو، تما فين كنصحك تشوف les vidéos، لانهم ما فيش déjà la publicité على اليمين وعلى اليسار، دوك les bannières كيطيروا بالصفر وبالحمر وبالخضر، ما كتبقاش كاع تشوف la vidéo، كيبان لك داكشي اللي دار على اليمين. Donc je te conseille vraiment انك تتبع، الا كتراجع تراجع directement في le site directement. Bon, j'ai promis ان la vidéo ما تكونش بزاف عاد، ولكن déjà bon ضربنا شويه. Alors à la fin، juste باش نشكرك انه متبع هاد les vidéos ديال bac libre.ma ومتبع les méthodes ديالي، un petit cadeau. Alors un petit cadeau، في الصيف ديال 2014 درت une formation payante للتلاميذ اللي مقيدين عندي على عقلية التلميذ الناجح، عقلية التلميذ الناجح او عقلية التلميذة الناجحه. Alors c'est une formation اللي تكلمت فيها، شرحت فيها للتلاميذ exactement اشنو هما الافكار، اشنو هما المعلومات اللي خصهم يكونوا لابد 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 في دماغك هنا باش تفكر بحال التلاميذ الاولى في القسم، وباش تكون عندك القدره، pardon، تكون عندك ديك la psychologie ديال التلميذ الناجح. Donc هذه درتها bon بواحد الطريقة واحد شوية متلوقه. في بين تغازوت، امسوان، الصويره، وغادي في الطريق وكنشوتي les vidéos. غتشوفني d'ailleurs بواحد التيشيرت ديال فلوريدا بحال هكا. Donc alors هاد la formation دابا والمدة محدوده، درتها gratuitement فابور قبل ما نحيدها. Donc دابا تقدر انت تقيد فيها وتقدر تشوفها. كيفاش غادي دير؟ Bon، تحت ديال هاد la vidéo كاين un formulaire غادي تدخل فيه سميتك وتدخل فيه الايميل ديالك باش نصيفط لك فيه les liens ديال la formation اللي سميتها منين نبدا، اللي كنتكلموا فيها كما قلت لك على عقلية التلميذة الناجحه، كيفاش، شنو هما الحوايج اللي لابد يكونوا في دماغك، الافكار اللي خصهم يكونوا عندك. كتعرفنا كتكلم بزاف على la psychologie لانه بزاف ديال الحوايج مبنيين عليها باش تغلب على المشاكل، la motivation، la concentration، et cetera. Donc vraiment الا عندك الخلع، مشكل الخلعه، مشكل ديال stress، مشكل ديال التردد، je te conseille vraiment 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 انك تقيد وتشوف هاد la formation منين نبدا. C'est gratuit، c'est غتدخل السمية ديالك وتدخل الايميل ديالك وغادي نصيفط عليك directement في الايميل ديالك.